في المرة الاولى ما عجبكمش الاثمنه، ما عجبكمش الموديلات، ودائما في البحث على البلوزة الجزائريه، البلوزة الوجديه، مرحبا بكم. بصح اختي شوفي البلوزة زوينة الصراحه، مخدومة عامره. Toujours من l'Algérie، toujours من وهران. ظهر وصدر ياك؟ لا، غير صدر. غير الصدر. واه، لان الصدر كبير. عامرة البنات. هانتوما بالنسبة لهذه؟ هذا وجديات كيعرفوا باللي هاد الثوب سميتو المنسوج. منسوج. Alors حنا دائما كنجيب داكشي من الجزائر. هذا منسوج ديال العشعاشي، منسوج ديال العشعاشي من تلمسان، منسوج الحر، كدير 70,000 بها بالحزامه. هذه اللبس. قياس ديال تلمسان ماشي ديالنا حنايا. هذا المنسوج مخدوم عامر هنايا وفيه المنديل. Alors هذه العروسة منين تخرج من الحمام كيديروا لها الحمام، قاطين هما التقاليد. كي تخرج من الحمام في داك الصاله يلبسوا لها المنسوج ضروري. كيعرف انا دايرة غير هذا سميتو الزروف. انا دايرة غير واحد لان حنا في وجده، وهذه فيها الصدر وظهر، كلشي عامر، خدمة تبارك الله ديال الوهرانيات. واليدين، غير اليدين حتى هما بلاكا قدهم قداش. كبيره. واه. هذه بشحال اختي؟ هذه اختي 120. 120 وفيها كلشي واحد نقي. التويشيات هنايا لتحت.